السلام عليكم. اليوم غادي نديرو واحد نتعلمو دي تكنيك ديال حساب التكامل ولا الكالكول دي زانتيغرال. دونك اول حاجه باش نقدروا نحسبوا التكامل ديال واحد ولا لانتيغراسيون دون فونكسيون. دونك خاص لا فونكسيون تكون بعدا كونتينيو، تكون متصله على واحد الانترفال ا بي اللي غادي نديرو فيه التكامل. دونك باش نحسبوا الانتيغرال ديال ا بي ديال اف دو اكس دي دو اكس، خاص تكون اف ديجا كونتينيو على هاد الانترفال، يعني متصله على هاد الانترفال. لا كانت متصله عليه دونك اف تقبل واحد البريميتيف سور هاد الانترفال، دونك تقبل واحد الداله اصليه على هاد الانترفال. يعني اون نوت اف لا بريميتيف دو اف دو اكس. دونك لقينا البريميتيف ديالها، دونك تنديرو هاد لا نوتاسيون. دونك سي فاسيل اف دو بي اف دو ا. بون هذا غير واحد التذكير. دونك حنا اليوم غادي نتعلموا دوك لي تكنيك اللي باش كلاسيك بور كالكول بور لو كالكول دي انتغرال. دونك ملي تيكون عندنا باغ اكزومبل x à la puissance r، دونك r بعدا تنتمي q plus q étoile plus. دونك ملي كتكون عندنا x de r، دونك تكون عندنا x de r، دونك البريميتيف ديالها كتكون هي x كنديرو لا بويسونس تنخليوها تنزيدو على واحد r بلس 1 تنقسموها على هذا اللي زدناه هنا جديد، دونك r بلس 1. اكزامبل مثلا عندنا بغا نحسبو الانتغرال ديال من 0 1 ديال x au carré بلس 1 دي دو x. دونك اشنو تنديرو؟ دونك اولا عندنا هاد لا فونكسيون هادي كونتينيو سور r كامله، دونك متصله على r حيت شنو سي ان بولينوم. دونك كونتينيو على r كامله en particulier continue sur 0 1. دونك بطريقه خاصه يعني متصله على 0 1. دونك عندها واحد لا بريميتيف. دابا ندوزو للمرحله الثانيه، انا خصنا نحسبوا هاد الانتغرال، نحسبوا هاد لا بريميتيف. حنا قلنا ملي كتكون عندنا x على واحد لا بويسونس، هاد لا بويسونس اش تنديرو؟ تنحطو هاد لا بويسونس، نحطو x تنحطو هاد لا بويسونس تنزيدو واحد، هذا شحال هي 3 تنقسمو على 3 ياك. هذا واحد بريميتيف ديالو هي x من 0 1. دونك عندنا هذه شنو تساوي؟ تساوي x على بويسونس 3 سور 3 بلس x. صافي تنحسبو هذا شحال تعطينا؟ واحد على 3 واحد على 3 زائد واحد ناقص 0، دونك سي 0. دونك هي هذه شحال هي؟ 4 على 3. دونك بحال هكا تنحسبو. دابا كاين هذه كنا هي الاولى. دونك عندنا x على بويسونس r. دابا عندنا واحد على x على بويسونس r، واحد على x على بويسونس r. هذه تتكون البريميتيف ديالها، دونك هي r موان 1 على بويسونس r موان 1 على موان 1. دونك بحال هكا. وخاص r تكون كتخالف الواحد، تخالف الواحد هنا باش تكون عندنا الحق نحطو في المقام باش ما يكونش عندنا 0. دونك فوالا ناخذ ان اكزامبل تاعي على هذه. مثلا من 0 ل 1 ناخذ شي فونكسيون واحد على مثلا x على بويسونس 5. يحطوها لك يقولك مثلا كالكولي يقولنا كالكوليو البريميتيف ديال هاد لا فونكسيون. دونك هذه شنو تتساوي؟ دونك المهم هذه لا هذه المهم 2 مثلا ولا 1 دومي، 1 دومي حيت ميمكنش 0 هنا حيت سينو ما تكونش متصله لا فونكسيون. دونك من 1 دومي لا ما ناخذو دون مانيير جينيرال ناخذو او بي. دونك شنو قلنا؟ عندنا x واحد على x على بويسونس 5. دونك غادي نطبقو هادي. عندنا 5 كتخالف
تخالف الواحد، دونك اش كنديرو موان 5 ناقص 1 إكس 5 ناقص 1 أ بي اللي هي شحال تتساوي. دونك تتساوي هي موان على 4 سور إكس موان على 4 إكس على بيسانس 4. دونك نعوضو هنايا كنديرو هذا ناقص هذا أ. دونك صافي بحال هكا. دونك هذه لا مانيير قلنا هاد التكنيك ديال هادي باش نحسبوها. غادي ندوزو لتكنيك اخرى اللي هي 1 على اكس. باش تحسب 1 على اكس دونك اش تنديرو؟ دونك باش كنحسبوا 1 على اكس هذيك تساوي هي الالين لا فالور ابسولو ديال اكس. دونك تلقاوها كتشوفوا نيشان تحطوا هذه بيان سور تشوفوا الانترفال. عندنا دابا ديال 1 سور 1 سور اكس كاري. هذه البريميتيف ديالها هي لارك طونجونت اكس. دونك صافي سو سون دي ميثود كلاسيك خصكم تحفظوهم. دونك فيما تبان لكم كتطبقوا هاد الخطوات وديما ركزوا على هادو. انا بصراحه ديما كنت كنغلط فيهم، يعني هادو ديروا داك لي كالكول سامبل اللي كيجيوكم سامبل غير ديروه ويكون زعما مزيان باش ما تغلطوش. دونك دابا غنديروهم دو مانيير جينيرال. دابا غنديرهم على دي فونكسيون، يعني دابا درناهم غير على اكس على بيسانس ار 1 سور اكس على بيسانس ار. دابا غنديرهم على لي فونكسيون. دونك كونسيرنون لي فونكسيون ار بيان سور هذاك لا بيسانس غتبقى هي يعني لا كونديسيون اللي لا ما غاديش تغير. دونك بلس ايطوال فوالا. الى عندنا اف بريم فوالا اف بريم فوا اف على بيسانس ار شنو غادا تولي؟ الى عندنا اف بريم بيسانس اف على بيسانس ار بيان سور ديما ار خصها تكون كتخالف واحد على قبل المقام. ولا كانت عندنا اف بريم سور اف شنو غادا تولي؟ ولا كانت عندنا اف بريم سور 1 بلس اف او كاري شنو غادا تولي حتى هي. دونك هادو بعض المرات تحط لكم دي اكسبرسيون كيكون معقده مزيان وهي راه سامبل. لاحظتي الا شديتي شي فونكسيون تحطات لك وقال لك حسب لي لا بريميتيف ديالها، ولاحظتي ان الا شديتي هذه اللي كاينه لتحت واشتقيتيها ولقيتيها الفوق، دونك لا لقيتي هاد لا فورم هذه شديتي واحد لا فونكسيون ديريفيتيها ولقيتيها راه هي اللي الفوق ديالها هو ديك الديريفي، دونك كتمشي نيشان تطبق هاد القاعده اللي غنقول لكم دابا. وهي هاد القاعده قلت لكم راه دون مانيير جينيرال هي ديال لي زيكس اللي شفنا قبيله. دونك غادي غير نعاودوهم ولكن دابا فيهم لي فونكسيون زعما دون مانيير جينيرال. دونك غادي نبداو بلا بروميير. دونك هي تنديرو اف ار بلس 1 على ار بلس 1. بالنسبه لا دوزيام تنديرو موان 1 ار موان 1 اف على بيسانس ار موان 1. دونك بحال الاخر. هنايا اش غادي يولي عندنا في هاد لا تروازيام هي الالين ولكن ديال لا فالور ابسولو دو اف دو اكس ديما تكون يعني في لا فالور ابسولو. فوالا دابا لا ديرنيير هي لارك طونجونت ديال اف دو اكس. لارك طونجونت ديال اف دو اكس ولا هنا دون مانيير جينيرال نديرو دو اف. دونك هنا ما درناش لي زيكس دونك نديرو دو اف. هنا لارك طونجونت دو اف. فوالا هادو هما القواعد اللي خصكم تحفظوهم، يعني ساهلين. دونك تكنيك اللي فريمون بساط. هي تقنيات حساب تكامل.
دونك شي حاجه اللي بسيطه و او ميم طون سهله. دونك نتمنى يكون عجبكم هاد لا فيديو اللي بسيطه. بون بار لا سويت غادي نديرو دي زيكزارسيس ابليكاتيف ومن بعد غادي نافونسيو في لي زيكزارسيس و نديرو دي زيكزارسيس افونسي كوم جي دي. فوالا نتمنى ما تنساوش ديروا سبسكرايب باش تشجعوني بقى لا فيديو باش ندير بزاف ديال الفيديو. فوالا ميرسي.